السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ان شاء الله نكون كنقدم لكم شي حاجة مزيانه. نطلب من الله يكمل الدورة على خير. في الفيديو السابق دويت لكم على les variables. كنا قلنا ان les variables او لا متغير يعني كنحطو فيهم les données، القيم. مثلا كنعطو اي nom، مثلا âge نكبر شوية الخط. مثلا سمينا هنا واحد une variable بحال كي قلنا في ال maths، تيقول لك نعتبر x ينتمي الى N، كينتمي هذيك الرمز ينتمي الى N، يعني هذا كينتمي للاعداد الصحيحة الطبيعية. Y كينتمي مثلا Z مثلا. المهم هذيك en général قلنا ان les variables باش كنستوكيو فيهم les données، وكنوليو حنا كنتعاملوا مع داك ال variable هو اللي كيولي كنزيدو منه نقصو فيه. و en général le variable هو فين باش كنستوكيو les données. هذاك le variable راه بحال كنغيزيرفي واحد un espace في ال mémoire وكنسميوه بهذيك السمية اللي سمينا بها ال variable، حيت الا جينا بغينا نتعاملوا مع ال mémoire دوك ال variable ديالها ما قدروش نستوعبوها، راه كتكون سميه طويلة وما غنعرفوش اشنو سميت. داكشي علاش حنا فاش كنجيو نتعاملوا في langage de programmation كنعطو كنشدو واحد variable كنسموه مثلا âge، وهذيك âge يمشي يقلب في la mémoire شي بلاصة خاوية كيسميها âge، وكيحط في هذيك ال variable la valeur اللي درنا حنايا. المهم ما عليناش. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي ندوي على les types ديال les variables. كيف قلت لكم في الفيديو السابق، الا قلت لكم تذكروا معايا غادي ندوي لكم على المجموعات في ال maths. كنت قلت لكم N R، قلت لكم كاينه Z تماما نفس les variables les types تقريبا بحال هاد les هادو المجموعات. يعني كنشدو واحد بحال قلنا واحد كنشدو واحد une variable وكنقولوا ليه اين مجموعة بغينا نحطوه. مثلا âge كينتمي للمجموعة ديال سيدي ديال N، كينتمي للمجموعة ديال N، يعني ما غاديش نلقاو فيه واحد، كنلقاو فيه غير ارقام 12 11 11 30 40. عاوتاني هذه بالنسبة ل N. كاين عاوتاني R اللي هي réel، يعني فيها الفاصلة، اعداد بالفاصله. مثلا نعطو واحد un exemple ديال réel، مثلا maths نقطة la moyenne générale، moyenne générale. هنايا فاش كنسمو هاد la variable هنا ما خص تكون واحد espace، هنايا غادي نديرو tiret ب8، حيت وما نديروش tiret ب6. الا درنا tiret ب6 هذه كتعتبر ناقص، يعني غادي يشد لك هاد la variable هادي اللي هي moyenne وغادي ينقصها لك من générale، واصلا ما مديكلارينش moyenne كاع ما مديكلاريها و générale ما مديكلاريهاش، غادي يجينا لك واحد ال erreur. داكشي علاش هنا كنديرو tiret ب huit باش كيتسمى هذا كامل واحد variable سميناه moyenne générale. نحطو ليه مثلا 11 زائد 3 ولا زائد 2 مقسوم على جوج، انا خصني نديرو بين قوسين. هذا réel. هذا réel، غادي يخرج لنا type réel. المهم هذا هو الدرس ديال اليوم اللي غادي نهضروا فيه، وغنداو ان شاء الله détail. اذا بالنسبة في l'algorithme كاينين تقريبا عندنا وقيله 4 ديال les types. كاين type entier اللي هي الارقام الصحيحة الطبيعية، 1 2 3، غنديرهم على مرقوفات، 4 5 6، وفي نفس الوقت نقدروا نزيدوا 0 -1 -2. هذا هو المجموعة Z في ال maths، انا كنتذكر هذه entier. Réel عرفنا شنو هو réel، اللي فيهم الفاصلة، اعداد بفواصل. الى ما لا نهاية، راكم عارفين les réels. يعني دابا الا جينا بغينا نديكلاريو في l'algorithme، بغينا نديكلاريو واحد une variable مثلا، كنقولو كنجيو لل programme كتكون بحال هكا. هذه هي la forme اللي كنذكرو فاش قلت لكم شحال في الفيديو السابق، كنت قلت لكم كاينه partie ديال déclaration، كاينه début، وكاينه fin. اذا شنو هو déclaration؟ غادي نديكلاراو مثلا واحد variable، نديرو âge وغادي نزيدو حداها entier نقطة فاصلة. يعني هاد l'âge تيقبل غير les entiers. نزيدو مثلا واحد variable اخر نسموه مثلا moyenne او la somme. هذا غيكون entier. ونقدروا هاد l'âge مثلا هنايا نعطوه واحد القيمة، مثلا هاد la somme كتحسب لينا شي حاجة، غيكون entier، نديرو نقطة فاصلة. ديما اي سطر كتبناه في l'algorithme عقلو كنديرو نقطة فاصلة، هادشي غنعرفوها من بعد. قلنا ديك المرة في الحصة اللي فاتت، قلنا الى ديكلارينا واحد variable ما نعاودوش نديكلاريو هو تماما لتحت. âge مثلا غلط، واخا نبدلو ليه ال type مثلا نزيدو نديرو réel غلط، حيت غادي يقول لك فاش تبغي دير l'affichage غادي يقول لك اينا âge بغيتي، واش هادي ولا هادي، ميمكنش، غادي confusion، ما غاديش، غادي يطلع لك erreur. نديرو سميتو نديرو هنايا affichage نديرو âge. بالنسبة لهاد affichage هادي علاش كتبتها بحال هكا، هي اللي كتافيشي l'utilisateur، وانتوما في l'algorithme ما كديروش l'affichage، كديرو écrire. هاد écrire هي اللي انا باش نسهل عليكم غندير لكم affichage. غادي تافيشي ليه 24. خص تكون عاطينها قيمة، ما عاطينها صافي، عطيناها واحد variable. هاد تساوي هذا ماشي هي تساوي، ولكن affectاني كتقولوا ليها نتوما فاش كتقراو les cours تتقولوا affecter، يعني âge affectاني لها واحد une valeur، هذيك ال valeur حنا affectاني لها هي 24، ولكن هذا بعد عندنا غلط، يعني ما خصناش نديرو، خصنا نحيدو هادشي باش يكون داكشي مزيان. غنديكلاريو واحد entier اخر، مثلا، ونعطوه واحد، اولا ما نقدروش نقدروا نعطوه valeur هنايا، ولا تنهبطوا لتحت البابين début و fin. حنا غنخليو مثلا حتى لتحت عاد باش حتى البابين ديال fin عاد باش نعطيوه. وغادي نديكلاري واحد b مثلا حتى هو entier، وغادي نجيو ما بين début و fin غادي نقولو a نعطيوها 20، b نعطيوها 12 مثلا، وغناخدو داك هاد la somme هذا اللي ديكلارينا خاوي، واش غنديرو فيه؟ غنديرو la somme كيساوي a plus b، يعني غادي اشنو غادي يطرا دابا؟ فاش غادي نحطو هاد la somme غيمشي ال programme غادي يمشي يقلب على la somme بعدا واش كاينه ولا ما كايناش، واش ديكلاريناها ولا ما ديكلاريناهاش. الا ما ديكلاريناش غادي يطلع لينا erreur، الا لقاها مديكلاريا غيمشي يقلب عليها la somme، غادي يشوف واش فيها شي valeur. هنا بهاد الحالة ما كاينش، الا كانت غادي اكرازيها وغادي يعوضها بهادشي. الا هادشي كندوي الا كانت واحد une valeur، الا كانت غادي اكرازيها غادي يحيد ديك zéro، غادي يدير يعوض بلاصة a زائد b، a كتساوي 20 زائد b 12، غتولي بحال ما هكا. هذا commentaire 20 زائد 12 اللي هي 22، وغنديرو affichage اولا نديروها كي كديرو نتوما écrire. هاد écrire هي اللي كتافيشي لينا في ال programme، كتافيشي لينا l'utilisateur، كتافيشي ليه هاد la valeur هادي المستعمل la somme. وهنا غنديرو نقطة فاصلة. نشوفكم في الفيديو الجاي، باش ما نطولش الفيديو بزاف نخلو هادشي واضح. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.